أنا عارف إن في مراجعات وحاجات كتيرة اتكتبت وفي مناقشات حصلت، ولكن أنا النهاردة مش جاي أتكلم أو أعمل مراجعة أو أعمل مناقشة حتى. أنا جاي النهاردة أتكلم قد إيه أنا بحب لا لا لاند، قد إيه أنا مغرم بأرض الأحلام، قد إيه أنا بعشق ديمن شازال بأسلوبه الموسيقي وأجواءه الساحرة. بيحكي قصة كل واحد مننا، قصة كل شخص حالم بيعيش في خيالاته الجميلة والطموحة كجمال أجواء الفيلم. وعلى النقيض الآخر فهي قصة كل خيبة أمل وحلم مش قادرين ننساه، وضاغط على قلوبنا كمخدر مش عارفين نستمر أو نتعايش معاه. قصة الحلم والواقع، قصة ما نريد وعلى ماذا نحصل. هنا هتلاقي كل المتعة وكل الألم. بداية الفيلم كان مستحيل تكون أفضل من ما هي عليها زي ما اتعملت. أنا عارف إن في ناس كتيرة شافت البداية ديت وقلبت الفيلم أصلا وقالت مش مكملاه، وشايفين إن دي أغبى افتتاحية حصلت من كتر الملل اللي هم شافوه في الافتتاحية. ولكن أنا عمري ما شفتها كده. زحمة لوس أنجلوس قلبت الأرض غنى واستعراض بالافتتاحية الجميلة المليئة بالألوان والألحان المبهجة. ولكن عموما لو تركزوا شوية في كلمات الأغنية أكتر هتلاقي معاني عميقة جدا. ولكن في الأول خلينا نتكلم عن نهاية الفيلم ونفتكرها مع بعض قبل كل شيء، عشان يبقى فيه ربط واضح عن اللي هقوله. في النهاية شخصياتنا الرئيسية ما كملوش مع بعض للنهاية، وانفصلوا لأسباب نوعا ما مجهولة، وده اللي عكسته أغنية البداية في بعض كلماتها. اوكي انت اكيد مش فاهم حاجة، ولكن انا هوضح لك. طبعا احنا عارفين ان ميا اللي هي ايما ستون حققت حلمها في الاخر وبقت ممثلة وبعدت عن سباستيان. وليه بقول ان هي اللي بعدت مش سباستيان؟ لان ده اللي اتقال في اغنية البداية. الاغنية دي تقريبا حرقت لينا احداث الفيلم كاملة لما ابتدت وقالت اها، يعني ميا هي اللي سابت سباستيان. هنا كأن ميا بتتكلم عن علاقتها بسباستيان، وده هو التلميح المقصود. عملت اللي كان مفروض تعمله، وهي انها تسيبه وتروح ورا حلمها. هنا اللي بيتكلم هو سباستيان، وبيحكي سعيه الدائم في إعادة مجد الجاز قبل ما يتنسي. غير كده كمان وده الأهم، الأغنية من الناحية التانية فيها طاقة وطموح عالي جدا بكلماتها. ولما كلهم بيرددوا بالأغنية إنهم هيسعوا في طريقهم ويطاردوا أحلامهم للقمة ويلاحقوا كل الأضواء اللي بتلمع، ولما يخذلك كل ده هتقف تاني على رجلك It's another day of sun. جملة بتتقال في الفيلم على لسان ميا وهي بتوصف الفيلم في رأيي. مش شرط تكون بتحب الميوزيكال أو الجاز بشكل خاص، لكن وانت بتتفرج هتشوف شغف دايما شغال فيهم بطريقة سحرية، وهيقدر ينقل إحساسه تجاههم ليك. طبعا الكلام ده ما كانش في حالتي، لأني أصلا أنا عاشق للميوزيكالز وبحب الجاز، ففي كل مرة بشوف الفيلم فيها تاني ببقى فرحان لتشازل من قلبي جدا، وبشكره في نفس الوقت على تحقيقه لحلمه. الفيلم ده لو هيكون عن حاجة واحدة بس هيكون عن حلم تشازل قبل ما يكون عن حلم ميا وسباستيان، وهما في الحقيقة واحد. يعني حلم تشازل هو حلم سباستيان وميا مع بعض. تشازل شخص متيم بالجاز والسينما وبالأخص الميوزيكالز، في نفس الوقت حلم بإنه يعمل فيلم زي ده. لكن بعض الناس اللي شافت الفيلم زعلانين لأنه ميا وسباستيان ما كملوش مع بعض للنهاية. لكن أنا حابب أوضح إن الفيلم ما كانش عن علاقات الحب أو الرومانسية المثالية أو النهايات الكلاشيه. الفيلم عن تحقيق الأحلام وشغفك في تحقيقها، وده اللي وصلوا ليه في الآخر. وكان واضح في أغنيتهم A Lovely Night إنهم مش لايقين على بعض، وبالفعل قالوا كده في الأغنية. ميا وسباستيان ما حبوش بعض، ولكن حبوا طموح بعض، والدليل على كده وردت عليه ميا هنا أثبتوا إن عمر العلاقة ما هتنجح أبدا. النصيحة دي اتقالت من سيب لميا، والاتنين عملوا بيها. ميا كتبت أول مسرحية ليها اللي نجحت من بعدها، وسيب بقى في بند رغم إنه مش راضي بشكل كامل على موسيقاه، بس منه قدر يجيب فلوس ويحقق حلمه بفتحه لناديه الخاص بيتلعب فيه بيور جاز بس. وهنا نقدر نبص لشازل زي سيب بالظبط، كتب فيلم قصير وبنجاحه اتحول لفيلم روائي طويل، ورغم ان ده مش حلمه الحقيقي لانه ما تخلاش عن اللي بيربطه بيه وهو الجاز. ومن نجاح فيلم الروائي الاول قدر يحقق حلمه بجد في فيلمه التاني، وعمل زي ما اتقال في الفيلم.
شازل قرر يخرج عن المألوف ويمشي في حذو لويس أرمسترونج اللي زي ما اتذكر في الفيلم صنع التاريخ علشان ما التزمش بالنوتة. في الوقت اللي الميوزيكالز والجاز فيه كانوا ميتين هو قرر يحقق حلمه. ننتقل للأغنية اللي بعدها وهي المفضلة للكل، أغنية City of Stars، لكن في نسختين للأغنية في الفيلم مختلفة ببعض الكلمات. الأغنية الأولى لما غناها سباستيان لوحده كانت علاقته بميمية سطحية وما كانش فيه حاجة رسمية لسه، فبيقول City of stars, there's so much that I can't see. يقصد علاقته بمية، يعني في حاجات كتيرة هو مش قادر يفهمها في العلاقة اللي هتبدأ دي. بعدها قال Who knows? Is this the start of something wonderful and new? Or one more ممكن تكون علاقة جديدة وجميلة معاها، أو حلم من الأحلام اللي مش بتتحقق. نلاحظ إن النسخة التانية خلاص بقوا مع بعض وبكلمات جديدة. غير سباستيان الكلمات وقال I felt it from the first embrace I shared with you. هنا قصده بعد ما وقعوا في الحب. ردت عليه مية that our dreams may finally come true. تقصد حبهم وكمان تقصد أحلامهم الحقيقية. فبعد المشهد ده بنشوف مونتاج صغير وسباستيان بيوقع عقده مع الفرقة وهي بتسيب شغلها وبتحضر لمسرحيتها. وبعد المونتاج الصغير ده أنهوا الأغنية مدينة النجوم أنت لم تسطعي بهذه الشدة أبدا. You never shined so brightly. هنا هم مستغربين إن الحياة بدأت تبتسم ليهم مرة واحدة كده. هل عشان بدأوا فعلا يفكروا في أحلامهم تاني وبدأوا رحلة السعي من جديد؟ غريبة. لكن مع تحقيق الأحلام في حاجات كتيرة بنضحي بيها للأسف. ميا انفصلت عن سباستيان وبنوصل لمشهد تجربة الأداء وغنت أغنية أوديشن اللي بتعكس حلمها وحلم كل الحالمين التايهين لما قالت Here's to the ones who dream, foolish as they may seem. قصدها إنها كانت غبية لأنها كانت فاكرة نفسها تبقى ممثلة مشهورة، وبعدين بتيجي سيرة عمتها وعن حلمها لكنها كانت أشجع منها لما قفزت في نهر أحلامها بدون النظر للمخاطر أو العواقب. لكن للأسف عمتها فشلت، وبسبب إن المية كانت باردة فضلت شهور تعطس، فضلت شهور محبطة، وده أكيد عواقب اللي حصل. لكن الموضوع ما انتهاش هنا، وهنا بنشوف الإصرار والإلحاح في روح عمتها عشان تحقق حلمها مهما كلف الأمر. فهي مش هتسيب الفشل يقف في طريقها، لأن A bit of madness is key to give us new colors to see. بيتعزف أكتر تراك بحبه، التراك اللي بدأت عنده الحكاية، حكاية الحب وعلاقتهم، مشاركتهم لأحلامهم مع بعض. التراك بيوصف كل حاجة حرفيا وبيعبر عنها كأنها جمل حوارية على لسانهم وجمل حوارية لينا إحنا. وزي ما التراك هو اللي بدأ الحكاية هو كمان اللي نهاها، واللي عنده بنصحى من الحلم الجميل في تسلسل النهاية بيتعزف، ولكن المرة دي بنسخته الأكثر حزنا. كل مرة بشوف المشهد بالتراك ده ببقى مش عارف ايه اللي بيحصل جوايا. مشاعر مختلطة، لكن الشعور الطاغي هو الحزن، الحزن على كل شيء. النظرة في البداية كانت لوم وحزن وأسى وكل شيء مؤلم في الحياة، ولكن تدريجيا اتحولت النظرة دي لنظرة رضا. رضا بأن ده هو الواقع، رضا بأن بعد معاناة كبيرة أحلامهم اتحققت فعلا، وأن الحياة مش هتقف سواء كانوا مع بعض أو مش مع بعض. وهي دي طبيعة الأشياء، كل حاجة هتفضل ماشية وأنت كمان هتفضل تمشي، إلا لو أنت قررت إنك تقف. في النهاية انتهى الحلم، انتهى كل شيء، انتهت أرض الأحلام. وبعد كل ده أنا عايز أقول لكم على سر، أنا بعشق لا لا لاند.